اهلا بيكم. يلا بينا نشوف ازاي ممكن نعمل اسوره بالشكل ده ندمج نحاس احمر واصفر. طبعا ممكن نعمل منها اسوره خاتم، دلايه، اي حاجه اي حاجه. هنا انا اشتغلت باتنين سلك نحاس اصفر 1.5 ملي، مقاس 24 سنتي، واتنين زيهم احمر. ده البيز بتاعي ده عشان اعمل اسوره تقريبا 18 سنتي. محتاج كمان سلك نحاس بوينت 4.5 اصفر واحمر. ده اللي هنستخدمه في الويف، نلفه او نعمل بيه غزل على السلك الاساسي بتاعنا. يلا بينا نبدأ شغلنا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. يلا بينا. هنبدأ الاول بالسلك النحاس اللي هو 1.5 اللي هو البيز بتاعنا، وهمسكه وهمسك السلك البوينت 4.5 وهلف الاول لفتين بس للتثبيت على سلكة واحدة. ده بس عشان اثبت السلك معايا. انا سايبه كمان طرف كده هنقصه في الاخر وهنفنشه يعني واحنا بنفنش. بعد كده هبدأ ألف فوق السلكتين مع بعض 6 لفات. وست لفات دي مش لسبب معين ولا قاعدة ولا أي حاجة، ده بس أنا حسيتها هتبقى أظرف يعني. آه، كل واحد يلف طبعا زي ما هو حابب بالشكل اللي هو عايزه. بوسع السلك بس شوية عن بعضه كده عشان وانا شغالة ما يضمش قوي على بعض. كده همسك بقى السلكة الحمراء ولفيت عليها برضو لفة ولفتين كده للتثبيت السلك البوينت 4.5 الأحمر، وحطيتها فوق السلكتين، واحدة من ناحية مثلا اليمين والتانية من ناحية الشمال، بحيث بقى الأصفر في النص. طبعا ممكن نعمل العكس ونعمل الأحمر هو اللي في النص برضو حسب الرغبة. همسك بقى السلك الأحمر وهلفه على الأربع أسلاك مع بعض. هلفه 3 لفات وبرضو نفس الكلام، كل واحد وحسب رؤيته واللي هو حابب يعمله. يعني الشكل الويف ده في حد ذاته احنا ممكن منه نطلع اشكال كتير جدا، سواء عدد اسلاك الاساسية بتاعتنا نلعب فيها ونغيرها، او العدد اللفات برضو براحتنا. هوسع الاسلاك عن بعض اريحها، وهاخد السلك الاصفر وارجع الفه بين السلكة الاولى، ادخل على اللي في السلكتين اللي في النص الاصفر مع بعض الف عليهم وارجع تاني. اللف برضو هرجع تاني للست لفات بتوعنا. في حاجة بقى، انا هنا الجزء الاصفر هما الستة على بعض دول، انا هو مدي بومبي في اللفة، مش عايزة اضغطهم، عجباني الشكل البومبي هنا فسايباه ما بضغطش عليهم مش ببططه. الجزء الاحمر التلاتة دول انا بضغط عليهم ضغطة خفيفة بالزرادية الناعمة عشان ابططه شوية، برضو مش لأي قاعدة، هو يعني هي طلعت في دماغي اعمل كده يعني. حاجة برضو تانية بالزرادية الناعمة، ودايما في اي ويف بنعمله ان احنا كل مسافة كده بنضم الويف على بعض، لان هي بتبدأ تاخد بعضها وتبعد عن بعض، احنا بنضمها عشان تبقى مظبوطة واخدة الشكل بتاعها السليم. مفيش حاجة بقى تانية يعني هقدر اضيفها، احنا هنفضل نكمل بالشكل ده لغاية ما نوصل للطول بتاعنا اللي احنا محتاجينه. لو انا بتكلم في اسورة 18 سنتي انا ممكن اعمل الشغل ده حوالي 17 سنتي، واسيب سنتي كده للتقفيل النهائي للقفل لما يتحط. طبعا بقى حسب كل واحد والمقاس اللي عايز يعمل عليه. بس هنكمل بقى زي ما قلنا بنفس الطريقة، وهسيبكم بقى تفرجوا ويا رب يعني الأمور تكون واضحة وتقدروا تستفيدوا. هبقى سعيدة جدا لو حد قدر يعملها وينبسط بيه. بغض النظر عن ينبسط دي، يعني أنا بس عايزة برضو أعتذر لكم عن الإضاءة مش ظريفة طبعا في التصوير، أنا أسفة جدا. احنا يعني الأمور بتتظبط إن شاء الله واحدة واحدة، ويا رب أوصل لمرحلة تكون كويسة يعني ومريحة للعين. هسيبكم بقى تتابعوا وتشوفوا كمان في الاخر ازاي هنفنش الاسوره مع بعض.